Peut être provocateur. Est-ce qu'on ne devrait pas faire cette étude en Afrique, où il n'y a pas de masque, pas de traitement, pas de réanimation, un peu comme c'est fait d'ailleurs pour certaines études dans le sida, où chez les prostituées, on essaye des choses parce qu'on sait elles sont hautement exposées et elles ne se protègent pas. Qu'est-ce que vous en pensez? Alors vous avez raison, et d'ailleurs on est en train de réfléchir en parallèle à une étude en Afrique justement pour faire ce même type d'approche avec le BCG, un placebo. Si je peux être ألا يجب علينا أن نقوم بتجربة تلك الدراسة في إفريقيا حيث لا توجد كمامات ولا علاجات ولا إنعاش؟ ده الحوار اللي كان بين طبيبين فرنسيين، أحدهما يتولى منصبا في إحدى المعاهد الطبية المعروفة هناك على قناة LCI الفرنسية. الحوار اتسم بعنصرية بغيضة مما أثار ردود فعل سلبية عنيفة داخل وخارج فرنسا. النجم ليفواري الشهير دروجبا غرد قائلا: أدين بوضوح تلك الكلمات المهينة والكاذبة، والأهم من كل ذلك أنها عنصرية بعمق. أفريقيا ليست معمل اختبار. عضو البرلمان الفرنسي أوليفر فاور بدا غاضبا بشدة وقال: ليس استفزازا، هي بكل بساطة عنصرية. أفريقيا ليست مختبرا لأوروبا والأفارقة ليسوا فئرانا. وزيرة التعليم الفرنسية السابقة رفضت أيضا بكل حسم تلك التصريحات العنصرية. المتحدث باسم الرئيس السنغالي انتقد بشدة اعتبار إفريقيا حقل تجارب، موضحا بغضب أن تلك التصريحات نتاج تاريخ استعماري مدمر وحماقة تنعكس في الثقافة. نادي المحامين في المغرب قرر تقديم دعوى قضائية لدى القضاء الفرنسي ضد جون بول ميرا رئيس وحدة العناية المركزة في مستشفى كوشن بباريس بسبب التشهير والعنصرية. عدة هاشتاجات غاضبة انتشرت في سماء الفضاء الإلكتروني: أفريقيا ليست مختبرا، والأفارقة ليسوا فئران تجارب. المعهد الوطني للصحة والبحث الطبي الفرنسي حاول في البداية أنه يبرر التجارب السريرية لمعرفة مدى فعالية لقاح BCG ضد فيروس كورونا بأنه سيتم إجراءها في دول أوروبية، وأن هناك تفكير أن تمتد التجارب لإفريقيا بالتوازي مع أوروبا. المبررات اللي قدمها المعهد لم تكن مقنعة لتصمد أمام الغضب الإنساني الجارف، مما أجبر الباحث كاميلوشت أن يخرج ويعتذر صراحة عن أن تفهم تعليقاته بشكل عنصري ضد أفريقيا. أنا أعتذر، هدفي أن تستفيد القارة والبشرية كلها من ثمار الأبحاث العلمية الجارية للتوصل إلى علاج للوباء المنتشر. على الضفة الأخرى من الكرة الأرضية كانت الفنانة والممثلة السعودية مرام عبد العزيز تغرد بأن الأمر إذا كان بيدها ستستعمل السجناء، وبالأخص السجناء الذين تم القبض عليهم في قضايا تمس أمن الدولة، قصدها زي المشايخ وسجناء الرأي والناشطين والناشطات، تستخدمهم لو الأمر بإيديها، تستخدمهم كحقل تجارب للأدوية الجديدة بدلا من القردة والفئران، توفيرا لأكل والشرب وتأهيلا لهؤلاء السجناء حتى لو لم تكن النتائج مضمونة. ده على أساس أن السعودية أنتجت عقار ومزنوقة في حد تجربوا عليه، لا صناعة ولا علم ولا تجارب ولا معامل ولا أخلاق. السيسي برضو على فكرة وافق على إجراء تجارب سريرية في مصر على اللقاحات المقترحة، ده من أقل من أسبوع. على فكرة أنتم في السعودية يا مرام على البشرية زيك زينا بالظبط. الاختراع الوحيد اللي نجحتم فيه هو إخفاء وتذويب جثة خاشقجي، دي الحاجة الوحيدة اللي الدنيا فاكراها لكم. على البشرية أفواه وأجساد مستهلكة كحال الأمة من المحيط للخليج، وتطلع تقول لك بخصة ووضاعة نعمل التجارب على المعتقلين السياسيين. العالم بيطلع المساجين خوفا عليهم من تفشي الوباء، وتلك الحثالة البشرية تقول لك نعمل تجارب عليهم. تخيلي كده، ربنا ما يكتبه على حد ولا عليك، ربنا ما يكتبه على حد ولا عليك. تخيلي يقوموا يقبضوا عليكي بسبب تغريدة أو تعريضة خاطئة لطال عمره، ويقوموا يكتفوكي عشان يعملوا عليكي تجارب سريرية. يعجز اللسان أن يفهمها أن هؤلاء بشر وليسوا بحيوانات تجارب، وأنهم حتى لو مذنبين فالعقوبة في الإسلام هدفها التهذيب وليس التعذيب، فما بالك إنهم أبرياء زج بهم في السجون الحاكم السفاح، والذي قد لا يتذكر البعض اسمه لكنهم يتذكرون تماما
إنه أبو منشار. ما قبل الوباء ليس كما بعده، وسنتعلم جميعا أن هذه الأمة الجهولة رفعت لأزمان من لا يستحق على حساب من يتفانى لوجه الله ثم لمصلحة قومه. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. الله غالب.